السلام عليكم، أهلًا وسهلًا، واش راكم؟ إن شاء الله تكونوا بخير، إن شاء الله تكونوا على خير. جيتها لكم بالباب وحبيت نقول لكم الله يفتحها في وجوهكم والله ييسر لكم أموركم إن شاء الله يا ربي. واش راكم؟ إن شاء الله تكونوا بخير، إن شاء الله تكونوا على خير. توحشتكم توحشتكم توحشتكم. شفتوا العدد تاعكم قليل اللي راكم تتفرجوا فيا، بصح راكم معزتكم عندي كبيرة بزاف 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 بزاف. خياتي وحباباتي، ما عنديش اخت بصح نتوما هما خياتي. شوفوا حبيبتي اليوم واش درت. bon شوفوا، سيقت ماشي اليوم، تما هذه درت نديرها البارح. donc شوفوا البنات، نط ما نضتش بكري على بالكم، الجمعة ما نوضوش بكري راكم تعرفوا. كي نط، قريت سورة الكهف، d'accord، ومن بعد لقيت على بالكم تعرفوا يعني couloir et tout. شوفوا تسيقوا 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 ويبقاو الطفافس على بالكم، وانايا كيما نقولوا ما نقدرش نشوف طفافس يعني هكذا. حطيت شوية يعني جافيل وشوية يعني سانيبون. شوفوا تاع امير بزاف هايل الابيض، وجبت يعني النشافه الله الله المغسوله هذيك، وبديت نحي البنات غير الفوق الفوق هذوك الطفايس. راكم تعرفوا البنات هبلوني هبلوني هذوك الطفافس هبلوني. ومن بعد ما يعني نقيت الحالة شوية، رحت البنات ندير الديول. انا شوفوا ديك الديول نديرهم يعني كما قلت لكم في الدار، يعني خير على تاع برا واين وايم. شوفوا كل ما نحب ندير الديول نديرهم من قبل. شوفوا ندير بهم بالسميد والملح وشوية نتاع الزيت ونلمهم بالماء. voilà شوفوني كنت مشاركة معكم الوصفة، ارجعوا للقناة لتحت يعني اكتبوا الديول راح تخرج لكم ان شاء الله. فهمتوني؟ هاد الديول كيما يعني تاع زمان نخدمهم البنات، ندير بهم بوراك عنابي، ندير بهم يعني بوراك عادي، ندير فيهم يعني البسطيله، ندير به كلش. شوفوا عمرهم ما تقبولي ولا خرجوا لي، وبالعكس يجيو لي مقرمشين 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 مقرمشين. الله الله البنات ننصحكم انكم تجربوهم والله. غير شوفوا كل مرة ديروهم كل مرة تمشي يعني يدكم facilement facilement. donc حبيباتي قلت لكم درت شوية بوراك وراني نعت لكم في الورقة كيفاش راهي دايرة، تجي هايلة كي نقول لكم. شوفوا هاو يدي يبان من تحت. المهم جربوها وردوا لي بالخبر ان شاء الله. المهم درت البوراك ودرت كذلك الحشوه تاعها. bon انا ندير الحشوه تاعها نديرو يعني بالدجاج و هكا وفرماج بطاطا et tout. ومن بعد حبوباتي واش درت الكسرة هذيك، الكسرة يعني راح نخبز شوية كسره. بالكم مع عائلتي يحبوا بزاف الكسرة، يفطروا بالكسرة، ما يحبوش يعني ما يحبوش الخبز. وكما قلت لكم اليوم تما بالجمعة يعني راني repos، لازمني نخدم لهم الكسرة parce que غدوه راح نرجع نقرا البنات في الجامعة، تسمى يعني لازمني ندير لهم الكسرة et tout parce que يحبوا الكسرة تاعي. voilà تما beaucoup لا يحبوا الكسرة تاعي. et bon درت حسابي هكا باش حساباتي هكا باش كي تخلص ندير. شوفوا حبوباتي كيفاه جات. شوفوا الكسرة تاعي تجي روعه، تجي طرية كيما تقولها ماما، تجي كيما الكاطو. الله يبارك عليها. voilà نديرها لهم ونحطها دوك. شوفوا البنات اللي نحط في ال congélateur وكل يعني مرة ونسحق ونسخن، فهمتوني. ودوكا هذيك دوك كي خدمتها دوك نخليها لهم الفطور كيما راها. بعد ما يعني درت الكسرة والاخر درت الحشوه نتاع البوراك تاعي. donc نعطيكم الحشوه اللي تجيكم بنينه. bon شوفوا كاين عندنا جوج نوعات من الحشوات، كاين اللي تجي بالدجاج وحدها mais ما تخرجلكش بزاف، وكاين اللي تجي كيما نقولوها بالبطاطا والدجاج et tout، هذيك تخرج لك quantité. شوفوا انا اليوم درت تاع البطاطا، قطعت طراف تاع بطاطا، قطعتهم رقيق رقيق ومن بعد حطيت لهم الماء وحطيتهم يعني يتخدموا. donc هنا واش جبت حبه تاع بصل رقيقه، حطيت فيها الدجاج هذاك poulet haché، ملح، فلفل الكحل، وخلطت. ومن بعد جبتها وحطيت قطعت المعدنوس وقطعت الزيتون noir ولا هذاك الاخضر وتخلطه مليح. تحبي هنا تضيفي فروماج تضيفي، تحبي ما تضيفيش ما تضيفيش هكا حبوباتي. donc هنايا راني علويت البوراك وحطيته de côté وقليته. حبيت نعطي لكم النتيجة كيفاش تجي تاع الخطفة تاعي. هذا بوراك برعاية ليليناز. ان شاء الله يا ربي يعجبكم. المهم. وانا حبيت نعزل لكم الكارثة اللي بعد الفطور يا البنات. هذه على بالي الناس بكل تعاني منها، كارثة عظمى، كارثة كارثه. mais بصح بسم الله ونتوكلوا على الله ونغسلوها يعني حاجة بحاجة وتولي الدنيا نقيه. alors شوفوا كيفاش رديتها، نحيت، غسلت الماعن، غسلت داك l'évier. البنات شوفوا داك l'évier، mauvaise affaire. هذا l'évier ما عجبنيش خلاص، الوسخ يبقى فيه، كارثة كارثة كارثه. نغسل نغسل والو. وهنا صباح السبت، اليوم ان شاء الله رحنا نقراو، هذه على 8 البنات. رحنا نقراو اليوم في الجامعة، donc صورت لكم هنا مقتطفات مقتطفات. المهم هذا هو la routine اليوم. بعد كي روحت KO، كي نقول لكم KO KO، مونتيت la vidéo، hop راح نولي نجي نرقد. المهم حبيباتي، ان شاء الله يا ربي يكون عجبكم النهار تاع اليوم. ما تنساوش حبوباتي les j'aime les j'aime les j'aime، بارطاجينا القناة. ربي يحفظكم ان شاء الله ويستركم ويعافيكم يا ربي. خلي نقول لكم إلا دمتم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أمنكم الله، في أمان الله.